الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرا بحسن الذي كانوا يعملون أليس الله بكاف عبدا ويخبرون بالذين من دونه من يؤمن الله فما له من هذا من يهد الله وما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألناهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه توكلت متوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتي عذاب يخزيه ويحيط عليه عذاب مقيم إنا أرسلنا عليك الكتاب للناس بالحق الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أرسلنا عليك الكتاب بالحق للناس فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك الذي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده واشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب عالم الغيب والشهادة يفتح بين عباده فيما كانوا يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة فبدالا من الله ما لم يكونوا يحتسبون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيت على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون قد قال الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأنيبوا إلى ربكم إنه لا يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم قبل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم من قبل وأنيبوا إلى ربكم من قبل وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون فاتبعوا أحسن ما أرسل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أو تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في ذنب الله وإن كنت من الصابرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين فلقد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت لكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازة لا يمسهم السوء ولا يحزنهم الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. سبحان الملك والملكوت سبحان العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبحانه اللهم اجرنا من النار يا مجيب يا مجيب يا مجيب روح الصدر يا سلام محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. له مقاليد السماوات والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ولله فاعبد وكن من الشاكرين. وما آتاه الله حق قدره جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات والأرض بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ورجع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس وعملت وبرهانه بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها وبئس المثوى المتكبرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين كفروا إلى جنة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم فادخلوها خالدين. وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب القول لا اله الا هو اليه المصير ما يجادل في اياتنا الا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد كذبت قبلهم قوم نوح والاحزاب من بعد وهمت كل امه برسول ليأخذوا وجادلوا بالباطل ليبعدوا بالحق ما ظنوا فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون بما يستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن السيئات يومئذ فقد رحمتهم وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا بالله ولعنهم الله أكبر من مقتهم أنفسهم يدعون إلى الإيمان وتكفرون قالوا ربنا من طرفنا وحدين وأحييتنا طرفين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلك بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم من يشرك به يؤمن فالحكم لله العلي الكبير والذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من يريد فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من امره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم ولله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس ما كسبت لا ظلم اليوم ان الله سريع الحساب. وانذرهم يوم العاصفه اذ القلوب لتنحنى للكاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور ويهدي بالحق والذين يدعون من دون الله يستجيبون لهم بالشيء لا كباسط كفيه ما يبلغ وما ببالغين وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اليوم تجزى كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. وأنذر يوم الحاسبات إذ القلوب لتنحنى لبعض الظالمين من حبيب ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وهو يهدي بالحق والذين يدعون من دون الله يستطيعون نصرهم والذين يستطيعون من دون الله يستطيعون نصرهم ولا أنفسهم والذين يقولون اليوم تجزى كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. وأنذر يوم الحاسبات إذ القلوب لتنحنى للكافرين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يستطيعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. أولم يسيروا في الذين ينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسل بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان فقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال موسى يا فرعون إني الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وسلم. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعصمة والهدي والقدر والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا إله إلا هو. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون رؤي أخذ موسى والذين ربوا إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض فساد. وقال موسى إني أعوذ بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يقول إيمان أتأمرون ولما أن يقول ربي الله قد جاءكم بالبينات من ربكم
وإن يكن كاذبا فعليه كاذب وإن يكن صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي القوم المفسدين كذاب يا قوم لا تقولوا إلا والله إلا بذلك من ينصرنا من بأس لئن جاءنا قال فرعون ما أريد إلا ما أراد ما أهدي إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم إلا يوم الحساب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم والله يريد غرفا للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم رسل من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعد رسولا كذلك يضل الله ما هو مسرف كتاب للذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كما أنزل عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك سجن لفرعون السوء عمل وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني آمنوا سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثله من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة فتدعونني لما تدعونني لأكبر من وأشرك بما ليس لك بعلم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مرضنا إلى الله وأن المسرفين أصحاب النار وستذكرون ما أقول لكم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاهم الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا وهل أنتم تغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حاكم بين العباد وقال الذين في النار حسنا جهنم ادعوا ربهم يخفف عنا يا رب العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم وعلهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم في صدورهم إلا كبر ما ببالغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. إنه هو السميع العليم. إنه هو السميع البصير. خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلك. الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وعلى كل شيء وكيل وخالق السماوات والأرض هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو فاعبدوه. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات. هدى وذكرى لأولي الألباب. واصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ومن آياته ذلكم الله ربكم فاعبدوه لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم وأحسن أصواركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين والحمد لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أصلي لرب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد وآله وسلم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعصمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا يموت ولا يموت، قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا مقيم يا مقيم يا مقيم وصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Thank you.